نبدأ الحوار بمباركة لدولة الرئيس الوزراء السيد علي الزيدي. وأنا أعزيكم هماتين. ونيلهم ثقة مجلس النواب، وإن شاء الله سوف تكمل هذه الحكومة إن شاء الله ما أسست له حكومة السيد السوداني وتعالج التركة من إنجازات وتركة إيجابية وأثر إيجابي، وسينصفها المنصفون والتاريخ ما قدمته حكومة السيد السوداني. أنا أريد يعني أطشي بالاستوديو بس. طش، خذ راحتك. الشعب فرحان وصار عنده حكومة. مو عن الحكومة. لا والله الشعب فرحان خلص من الولاية الثانية. أنت حكيتها مو أنا. اي والله العظيم. احنا الضيف حكاها مو أني. الناس فرحانة جدا اليوم اصلا. لا والله. والله العظيم. احنا يقول والله العظيم هذا قسم. هو هذا وجهه نظره، يعني هو محترم. صدقني انا مو هذا مو خلي الفرحة اليوم جدا عظيمة للشعب العراقي. عليك. إيه. يا رب. والله شوف حتى الجو طيب اليوم ان شاء الله. ما شاء الله. احتمال سبب الفرحة هو سبب اخر يجوز، ما اعرف يعني. وهو يدري به. زين.